السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وسعادة. إيه رايكم في وصفة السمك الجميلة دي؟ انا عندي السمك البوري، جايبينه منضفينه طبعا ومغسول. انا عندي بقى بصلة مقطعة، عندي توم، عندي فلفل، عندي كزبرة، عندي شطة، عندي طماطم، كله متقطع صغير جدا، وعندي بقدونس، وعندي ليمون، وعندي ملح. هنبدأ بقى احط الليمون مع التتبيلة الحلوة الجميلة دي، وهضيف زيت، واقلبهم كويس جدا مع بعض، وهحشي بيها السمك. طبعا هناخد بقى، انا هعملها في ورقة فويل وهنحطها في الفرن. هنقطع كده ورقة فويل، وعندي بقى بطاطس مقطعة بالطريقة دي، والطماطم حلقات، وعندي فلفل وبصل وليمون. هناخد ورقة الفويل وهحط فيها البطاطس والبصل بقى والطماطم. عايزة تحطي اي حاجة، عايزة تشيلي حاجة من الوصفة براحتك خالص، زي ما انت عايزة، بصل وطماطم وفلفل و التتبيلة ان شاء الله نحط فيها السمك وبطاطس، يعني براحتك خالص في اللي انت عايزاه. انا هحط هنا البصل علشان اكتر البصل، علشان تبقى تاخد السمكية حجم السمكية كلها. واحط طماطم، شرايح طماطم. ادي البصل والبطاطس هعملها، احطها كويس. عملنا كام سمكية وحطيتهم في الورقة الفويل، زي ما انتي حابة تحطي، او تحطي تحت خضار. ممكن تعمليها بس في ورقة الفويل السمكة بس بالتتبيلة اللي احنا عملناها الاولانية، وتحطيهم في الفرن عادي خالص، هتبقى معاكي برضو جميلة جدا. هحط فلفل وطماطم وبصل. وهحط السمكة بالطريقة دي. هجيب بقى التتبيلة الحلوة اللي احنا حطيناها، وهحشي بيها السمكة من جوه، وهحطها من بره، يعني هغلفها بالتتبيلة من الناحيتين، وهحط برضو على الخضار اللي تحت علشان يتشرب من التتبيلة اللي احنا عاملينها بالزيت والليمون والبصل والثوم. يعني احنا عاملين انا عاملة راس توم كاملة على السمك عشان تدي ريحة بجد بجد، طعم جميل جدا ورائع، وان شاء الله يعجبكم. هحط بقى شرايح ليمون، وهقفل ورقة الفويل. هحط من فوق برضو من التتبيلة الزيت والتتبيلة الحلوة دي، وهقفل ورقة الفويل، وهحطها في الصينية اللي هتدخل الفرن على درجة حرارة 180، علشان البوري كبير شوية، فعشان اتأكد انه هو استوى كويس، عشان تتأكدي انه استوى كويس، والخضار كمان استوى، ويديكي طعم وريحة ونتيجة جميلة جدا جدا جدا. انا عملتها كده بالطريقة دي، واخلص كل الكمية برضو معاكم، وهوريكم النتيجة ان شاء الله لما تدخل الفرن وتطلع معانا السمك البوري بطعمه وشكله وريحته جميلة جدا جدا جدا. هعمل برضو نفس النتيجة ونفس الموضوع معاكم، البصل والبطاطس والطماطم والفلفل. هحط السمكة وحشتها من جوه، وهغلفها برضو من الناحيتين، وهحط البهارات والتتبيلة من تحت برضو على الخضار اللي موجود تحت السمكة، عشان يشرب من التتبيلة بتاعة السمك. هخلص كل الكمية ان شاء الله، واحطها في الفرن على درجة حرارة 200، زي ما انا قلت 180 سوري، لحد لما تستوي، اتأكد انها ان شاء الله استوت، وهقدمها لكم.
برضو هنا نفس النظام، حطيت الخضار تحت السمكية، وحطيت التتبيلة جوه السمكية، ومن بره السمكية التتبيلة جميلة اللي بالزيت والليمون والخل. ممكن تحطي برضو معلقتين خل معاها، جميلة جدا تتبيلة، والطعم والريحة بجد جميلة جدا، ان شاء الله تعجبك. يعني التغيير هو زي السنجاري، يعني نوع من انواعه يعني، بس ما فتحتهاش خالص. انا عملتها كده ورقة فويل بالبوري، شكلها جميل وطعمها رائع. كده احطها بقى في الفرن لحد لما يستوي واقدمه لكم. بالطريقة دي خلصت الوصفة السمك الجميلة. بصراحة ريحتها قلبت البيت كله، ريحتها جميلة جدا وطعم حكاية، ان شاء الله يعجبك جدا. شايفة الخضار استوى، يعني اتأكدت ان السمكة كمان استوت. يا رب تكون وصفة سهلة وبسيطة وعجبتكم ان شاء الله، واكون عند حسن ظنكم دايما. وما تنسوش ان شاء الله حبيبي تعمل لكم شير على قناتي مطبخ مها، ومع الف سلامة.